خلية منقسمها بنحط فيها برج. طبعا هدول الأبراج كلهم 1 2 3، كل هاي الأبراج بترجع إلى مكان واحد اسمه ال MTSO، مكتب التحويلات. هذا مكتب التحويلات هو العقل المدبر اللي بيتحكم بكل هاي الأبراج. طريقة إجراء الاتصال بين الموبايل والبرج الموجود ضمن الخلية. هيك فكرة عمل مكتب التحويلات MTSO. هو قاعد في النص، بتواصل مع كل الأبراج عن طريق ترددين، تردد إرسال وتردد استقبال. هذا البرج هون في هاي الحالة مثلا بيخبر ال MTSO إنه هون في عندي سيارة، وداخل السيارة في تلفون له الرقم كذا كذا، مثلا بيحكي مكالمة. هاي السيارة راح تطلع من المنطقة اللي أنا فيها. طبعا إيش مين بتواصل مع هذا البرج؟ بتواصل مع ال MTSO، بيحكي له إنه السيارة هاي راح تطلع من المنطقة اللي أنا فيها، فالإشارة عندي صارت ضعيفة. خلي البرج رقم 2 مثلا هو اللي يتولى المهمة. هاي السيارة المفترض تمر من هون، فخلي بيحكي ل MTSO إنه خلي البرج رقم 2 هو يتولى المهمة. فبالفعل MTSO بيعطي الأمر للبرج رقم 2 إنه أنت تولى مهمة تأمين الإرسال أو تأمين الإشارة لهذه السيارة. هاي فكرة تعمل MTSO. هو العقل المدبر، هو اللي بيدير كل عملية الاتصال. لنفترض إنه هذا المستخدم بده يحكي مكالمة على أرضي مش تلفون، على تلفون ثابت، تلفون أرضي مش خلوي. فالام تي اس او برضه كمان راح يستقبل الطلب من هذا المستخدم عن طريق هذا البرج، من هذا المستخدم عن طريق هذا البرج، وبرضه كمان هو يتواصل مع البريد ويتم تحويل المكالمة إلى الطرف الثابت، الطرف الأرضي. تمام. إذا مكتب التحويلات بهمنا إحنا بهاي الحالة إنه هو يعتمد على ترددين، تردد الإرسال وتردد الاستقبال، هو اللي بيدير كل عملية الاتصال اللي إحنا شايفينها. كيف يتم التعرف على الموبايل من قبل محطة الإرسال؟ محطة الإرسال كيف بدها تتعرف على الموبايل إنه هذا الموبايل إحنا تابع لشركتنا ولا لا؟ طبعا إنه طبيعي أول ما نشتري التلفون أو الموبايل راح نحط فيه خط، بغض النظر عن النوع، أومنيا، زين، أورانج، موبايلي، اللي هو في إشارة بتبثها محطة الإرسال، إشارة بتبثها في الفراغ. هاي الإشارة إيش اسمها؟ SID. هاي الإشارة دائما أي محطة إرسال بتبثها في الفراغ. اللي بده التلفون اللي موجود الخط داخله وهو تابع للبرج هو راح يستلم هاي الإشارة. طبعا وفي غيره راح يستلمها، أي حدا راح يستلمها. شو راح يعمل؟ مبدئيا يستغرق تشغيل الموبايل من 25 ل 40 ثانية. تشغيل التلفون راح يستغرق من 25 إلى 40 ثانية، وفي هذه اللحظة يتم استقبال الإشارة التي تدعى SID. هي إشارة موجودة بالفراغ، كل التلفونات راح تستقبلها. إحنا ما تخصصنا لسه، إحنا بنحكي بشكل عام. هذه الإشارة للعوام مش للتلفون الخاص بالشركة. بعد الاستقبال يتم تهديد البرج الذي سوف نستخدمه. إذا لم يستطع الموبايل إيجاد هذا التردد الذي يحمل إشارة SID فإن الموبايل سيكون في حالة خارج الخدمة. إذا الموبايل اللي موجود الخط فيه تابع لهذا البرج راح يقرأ ال SID وراح يقرأ الشفرة ويفهم إنه البرج راح يفهم إنه هذا التلفون نعم تابع إلينا، تابع إلى الشركة الخاصة فينا. أما إذا ما قرأ هذه الإشارة فراح يكون التلفون دائما في حالة خارج الخدمة أو خارج التغطية. هلا عند استقبال إشارة ال SID تتم عملية المقارنة. لما التلفون راح يستقبل إشارة ال SID هاي تتم عملية المقارنة بين الشفرة التي أرسلها برج الإرسال وتلك الموجودة داخل الموبايل. وبما أنه الخط تابع لنفس شركة الإرسال أو الشركة اللي بينتمي لها البرج راح يتم التوافق بين الإشارتين. فإذا توافقت الشفرة يتم الاعتماد. بعد ما يتم الاعتماد خلال مرحلة مقارنة الشفرة انتظار الأمر من MTSO. من إيش؟ من MTSO اللي هو مكتب التحويلات. يقوم البرج بإرسال طلب تسجيل دخول الموبايل إلى مكتب التحويلات. طبعا هو الآمر الناهي لمكتب التحويلات اللي هو المدير، المانجر. الأمر الذي يمكن محطة الإرسال من معرفة موقع الموبايل وتعقب حركته وتخزين المعلومات في قاعدة بيانات للحظة التي سوف تتلقى مكالمة بها ليتم استخدامها. خاصة الموضوع هلأ صار عند ال MTSO عند مكتب التحويلات. حدد موقعه، أخذ بيانات عن الخط وعن جهاز التلفون نفسه. في حال أي اتصال راح يتم لهذا الجهاز مكتب التحويلات خلاص عنده المعلومات الأساسية، راح يكمل عملية الاتصال بكل سهولة وبساطة. طبعا إشارة ال SID إحنا اللي حكينا عنها قبل شوي هي عبارة عن System Identification Code، إشارة تعريف النظام. إشارة تعريف النظام هي إشارة يتم بثها من قبل برج الإرسال بالفراغ، ببثها لأي حدا اللي بيتوافق معنا أهلا وسهلا حياه الله
بنعمل مقارنة بالشفرة، وإذا هذا التلفون تابع إلنا بنعمل توافق ونبعت طلب لمين للام تي اس او إنه طلب تسجيل دخول طبعا عشان ينضم هذا التلفون إلنا وتجي الشبكة عنده. مكتب التحويلات الام تي اس او له عدة مهام، ولكن باختصار هو الكمبيوتر والعقل المدبر في منظومة الاتصال. من مهامه واحد، تعقب حركة الموبايل. طبعا هو لما يكون شايف الموبايل فهو راح يعرف وين يتنقل من هاي الخلية نحو هاي الخلية نحو هاي الخلية. كل برج راح يخبره، كل برج من هدول أبراج الإرسال راح يخبر الام تي اس او إنه فلان الرقم كذا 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 موجود عندي. لما ينتقل نحو خلية ثانية هذا البرج برضو نفس الاشي راح يخبر الام تي اس او انه فلان موجود هيو عندي. قياس اشارة الموبايل ايضا مهام الام تي اس او. قياس اشارة الموبايل راح يعرف اذا انت التغطية او الارسال عندك ضعيف مباشر راح ينقلك للبرج الاقرب الك. ان احنا كنا هون كانت الاشارة عندنا فل، مشينا طبعا هون كمان برضو كويسة، هون بلشت تضعف بلشت تضعف صارت كثير ضعيفة بالنسبة لهذا البرج، واكتشف انه هذا البرج قريب علينا فمباشرة بيلغي هذا البرج وخلينا نتصل بهذا البرج. هاي العملية كمان من مهمة الام تي اس او مكتب التحويلات. يربط جميع ابراج الارسال. طبعا هو مهمته ايضا هو يتحكم في كل ابراج الارسال اللي احنا شايفينها قدامنا، واحد اثنين ثلاثة اربعة خمسة ستة. هاي الابراج الارسال كلها تتصل مع مكتب التحويلات من خلال ترددين، تردد ارسال وتردد استقبال. تمام. برضو أيضا من المهم إنه يتصل مع اللوكال أوفيس أو المكتب المحلي من أجل المكالمات الثابتة الأرضية. تمام. هذا الإشي برضو من مهام مكتب التحويلات. طبعا إحنا هون راح نشوف صورة متحركة. هذا هو مكتب التحويلات اللي إحنا شايفينه. مكتب التحويلات هاد ال MPSO هو عم يتواصل مع الكل تقريبا، مع كل الأبراج. لنفترض إنه هاي السيارة عم تتحرك من مكان، من خلية لخلية، من خلية لخلية. وطبعا هو الام تي اس عارف حركتها تماما وراصد حركتها. كل برج راح يخبره انه هاي السيارة او هذا الرقم صار ضمن الخلية اللي انا مسؤول عنها. وبرضه هذا البرج نفس الاشي وهذا البرج نفس الشيء. اذا الام تي اس عارف كل حركة السيارة من A to Z.